فديت، اقسم بالله العظيم التلفزة فديت. شنو هي ذي اللي تفرج فيه؟ فديت. جيتك على غفلة نلقاك تفرج في حاجة كيما هكا. comique، ما لقيتش باش تتفرج باللي. طاحت بيك الدنيا؟ بالله قالك في المسلسلات انت؟ ندخل في الموضوع الصحيح. شوف لي حل. شنو كيف شوف لي حل؟ كيف بالك هبط على اليوتيوب كاتبين عليه série، اقسم بالله والله كيما نحكي، هبط على اليوتيوب الايامات، هبطت على ال chaîne officielle نتاعو. شنو officielle؟ سيت كوم روعه، قمة في الاخراج. بالرسمي؟ بمشاركة المرحوم. شنو هي؟ ما نجموش يعملوا واحد معناتها خير؟ عملوا واحد جديد. المسلسل هذاك تاع المناره، شو جيتني. اسمه بركة يضحك. منارة اخويا، عاطف بن حسين وهو ال rôle principal، هو secondaire، مرته تمثل، ولده يمثل، هو الكاتب، وهو باش يعطي روحه الجائزه، باش يربح هو في الاخر. عاطف بن حسين تفضل، هاي مازله اكرم ماك انت. شو قلت لي؟ صباح الخير. نجحت في الباك؟ لا، ما نجحتش. ان شاء الله مبروك. لا يا خويا، ما يفرد لي على قلبي كان امور جدية. تحكي تفدلك ظهري خايب على الاخر. فوزي بن قمر ولا يا اختي بيا ولا شو نقول لك، معناها الوضع اليوم معناها comment vous dire، ديما عندك فاست كوميدي، سامحني، ولا كريم الغربي جاوبك ما تحبوا تو اي تو تحب تفرقهم عليه، ولا قلت لك شي انا وش بيه راسك هكاك كل منطاد، مش بتشرب هكاك في الماء كل وسخة فرق فيهم عليه. وانت تفرق فيهم عليه. ياك. باش تولي هو لي ما ضامر. زبتي العزيز. بس سمك ما تعودوليش حتى بتفدليك. هما كانوا في الوتيلي يبدا يضحك وحده. والله هبلني. يبدا قاعد التالي. تقول عمره ما لعب، عرفتش برسم نقول حاجة تضحك ولا حاجة صغيره. سليم. مش معقول هذه مفيد ترى عودها قتلتني بالضحك يا اخي. عرفتك اللي يبدا يلعب وحده في الغميضه. يقول يبيع في مونوبري. ايوه. مرة جوتا. اولاد مفيد مثلا ما يعجبني بدري مفيد. تحس ياكل في الحوت. نوري هذيك. بتاع العصابة بلي عرفته. هاي. كان يبيع في الخضرة في خطاب على البير. هذيك هو. هو عمل مشروع لم فلوس، رزق الحرام يجيب. شو اسمه هو كان يمثل الصادق، عرفته كان ديما يضحك. انت قتلت لي ولدي، في بالك اللي انت بنتي، واكرم قال لي مش بنتك.